يا فاشل اطلع من بيتي، مو فاتح لك فندق، رايح لعند عمي سماك. أبوه طرده لأنه فاشل. يا عمي سماك الطيب، بدي اشتغل معك بالسمك لأنه بابا طردني. موافق، بس لازم تحمل محل من القطط السوداء. بترجيك يا مدرب دربني. موافق، يلا نبلش. بدكم تسرقوا السمكات يا حثالة؟ صار قوي أبو كرش، اهربوا. سامحني يا ابني لأنه طردتك من البيت، أنا فلست بدي مصاري. إذا تحب مياو اكتب بالتعليقات أحبك مياو، واشترك بالقناة وحط لايك حبيبي.